شفتي؟ أشعة تحت الحمراء. إذا أي شي بيمر ب30 ثانية بيشتغل الإنذار. شايفة العواميد؟ فيها صواعق كهرباء. كتير حلوين هدول، وفيهم يموتوكي بأرضك. بتولد كهرباء بقوة 2000 فولت، فهمتي؟ ويمكن وقتها يا بتروحي على السجن يا بتموتي وبتنشوي شوي، أو على المستشفى. ممكن انت محتارة؟ شو رح نسرقه؟ رح خبرك. المزورة بتكون إلك، والأصلية إلي. وقت إلك تتحركي. ما كان لازم تعملي هيك أبدا. هلأ صار لازم الحقك يا حلوة. لحظة جاي، مشي الحال. شو هاد ماما؟ ما بكفي حرامي واحد؟ بعتي لنا واحد تاني؟ شو هاد؟ بس كانت كتير حلوة. آسف. Sexy lady on the floor. Keep you coming back for more. أنا كتير مشوبة. أنت مانك مشوب؟ ولا شوي؟ Sexy lady on the floor. Keep you coming back for more. Sexy lady on the floor. Keep you coming back for more. أنت كأنك عم تصفن فيني؟ لأنه مو مبين معي من القناع. اوعى تكون عم تصفن، لأنه إذا هيك عم تعمل فما رح يمشي الحال، ووقتها حضرتك كتير حتندم. شغلك كله حيوقف، ولازم تصير منظم بصورة أكتر. ليش عم تستخدمي اسمي بالسرقات اللي عم تعمليها؟ بسببك، أنت السبب، أنت هو الأفضل، يعني ما حدا غيري رح يعرف بهالقصة، بس سون هيري. لا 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 لا، سون هيري معجبة فيك من زمان كتير، بس بتعرف مين؟ في حدا بيجي بعدك دائما.